السلام عليكم إخواني أخواتي أينما كنتم. البوليساريو المزعومة ولات كتهبط وكتخاف من الحقيقة اللي قربات وكترسخ الصحراء المغربية والسيادة عليها غدا وكتكرس دوليا. الجبهة الانفصالية صيفطات رسالة لمجلس الأمن وكتعترض فيها على المشروع قرار اللي دارته أمريكا بخصوص بعثة المينورسو، حيث كيتعتبر الحكم الذاتي تحت السيادة المغربية هو الحل الجدي والواقعي. البوليساريو قالت إلا داز هذا الحكم ما غاديش نشاركو في المفاوضات، يعني تهديد مباشر بحال داكشي اللي دارت الجزائر من قبل. هذا التصرف كيبين اتهام التام بين البوليساريو والنظام الجزائري اللي هو أصلا الراعي الرسمي ديالهم، وفي نفس الوقت كاين تحركات كبيرة في الكواليس. روسيا ممكن تصوت لصالح المغرب والجزائر كتضغط، ولكن الدعم المغربي كيتزاد، والمقترح ديال الحكم الذاتي كيتأكد أنه هو الحل العملي والمقبول. الصحراء المغربية وباقي مجرد مناورة بائسة ويائسة.